Salam بنات نتمنى تكونوا لاباس عليكم. غيكون جاكم شويه بيزار باسكو شوي توت ماكيي سوف مي زو كما تكونوا شفتوا في العنوان. اليوم جيت باش ندير لكم ريفيو على هاد لا باليت كو جافي اشتي يا تري لونطون. كنت باغا ندير لها تيست معكم اون ديريكت مي جو مي سوي دي حسن نجربها قبل ومن بعد باش كومسا ندير لكم عليها ريفيو ونبروبوزي عليكم بها شي توتوريال. كما كتشوفوا هاد لا باليت ديال لا مارك دبليو 7. سي اون مارك اللي كاينه بارتو في المغرب، تقدروا تلقاوها عند كاع لي بيلا كوزميتيكس. و لا dernière fois que j'étais au Maroc je l'ai vu aussi عند بيج ديل. بيج ديل جو بونس كاينه في كاع المدينات دونك vous pouvez la retrouver partout. مي انا كنت شفتها في بيج ديل ديال واش ديال جديده je me rappelle plus. Mais voilà, c'est une marque abordable, très abordable. فيها أثمنة رخاصين. Elle propose بزاف ديال les dupes les grandes marques. C'est pour ça انا ثارتني وقلت ارا نكوموندي منها شي برودوي. صراحه سي لو بروميير برودوي كو جوتيليز دو سيت مارك. غادي نوريكم كيفاش اي سو بريزونط لا باليت. دايره بحال هكا، كتجي مع ان بانسو اللي عندي هنايا في شي بلاصه وقيلا كان موسخ وصايبتو، مي كاين داير تقريبا بحال هذا ديال اناستازيا نيت حتى هو في النوار. و ال سو بريزونط بحال هكا. دونك كتكون بانت لكم كي سي لا دوب ديال ديك لا باليت الخضراء ديال اناستازيا بيفرلي هيلز اللي كانت طاسي عليها واحد البوليميك كبيره حيت لا كاليتي ديالها كانت كاتاستروفيك. لي فاخ ما كيتاستامباوش كيديروا لي باتش تو. انا صراحه لي كولور اللي كانوا فيها كانوا عاجبيني بزاف وكنت باغا نشريها، ولكن ملي شفت كاع دوك لي ريفيو الخايبين عليها جو مسوي دي نو ما سي سور غادي يخرجوا لي دوب ديالها. دونك جو في اتوندر. وفاش شفت هادي قلت والو غادي نشريها ونجربها للبنات. الا كانت زوينه سي اون بون اوكازيون. Alors, pour les phares, la qualité ديالهم بارابور للبري هادي دايره ب7 اورو ايكيفالون 70 درهم كونطخ الاخرى اللي كدير بشي 49 اورو 500 درهم. هادي لي فار ديالها لا كاليتي ديالهم صراحه زوينه بزاف. عندنا جوج لي فار اللي يسون ايريزي والباقي مات. كاينين des phares ils sont moins pigmentés que les autres, mais en général tous les phares ils sont صراحة faciles à travailler, ils estompent facilement la couleur كاين. ولكن عرفتي هاد الايريزي جونغ تقول بحال دوك لي فار بوبيير ديال اللي كاينين في هدى بيوتي. دوك لي ايريزي اللي كاينين الفوق ils sont crémeux. بيغمونطاسيون كاينه ما تحتاج تفزك بانسو باش تخدمهم ديريه بصبعك. وانا نستعمل معكم اليوم هذا ديجا ماكيت به واعر بزاف. وسينو غادي ندير لكم دابا دي سواتش كوم سا تشوفوا لي كولور. اول كولور عندنا هي هادي واخا كتبان بيضه في الباليت، ولكن سي ان فيها نوريكم الشي ما عرفتش بان لكم مزيان، ولكن فيها دي غوفلي في الموف. هو ماشي ايريزي ولكن في واحد ليريزي مي خفيف بزاف هو اللي كيعطي هاد لي غوفلي في الفيولي. كاين هاد لا كولور سي ان فار دو ترانزيسيون. الصراحه البيغمونطاسيون كاينه بور ان فار اللي هكايا خفيف زعما بيج. البيغمونطاسيون كاينه صراحه. عندنا هاد لو فار فير اللي داير بحال هكا. هذا il est un peu moins pigmenté que les autres. غادي نخلي لكم لي فار ايريزي حتى من بعد. هذا سميتو واعر، هذا بيغمونتي بزاف واعر صراحه. هانتوما غتشوفوا غادي نستعملو في المكياج اللي غندير. il est facile في ليستومباج. البيغمونطاسيون ديالو تقول شي فار ديال Urban Decay. هما ils sont un peu poudreux مي انا صراحه ولفت بلي فار Urban Decay ils sont poudreux. هذا ستان توب هو hyper pigmenté. regardez هاد لو فير شحال بيغمونتي. هانتوما كاين هاد الاورانج الخفيف لي اورانج كولور دو بو. جو vous le mettre ici راه بان ليكم ils sont un peu poudreux كيما بانوا لكم مي
سي جي بري لابيتود تقريبا كاع لي فار اللي كيكونوا تري بيغمونطي كيكونوا بودغ. كاين هاد لو مارون، كاين هاد لو جون موتارد، كاين ان اوتر فير اللي il est moins clair plus clair. هذا موان بيغمونتي. حتى لدابا شحال قلنا شي جوج ولا ثلاثه. انا ما خدمتش بهم كاملين، مي لي كيلكو فار اللي خدمت بهم صراحه شوي تري ساتيسفايت. واخر واحد قبل من لي زيريزي هو هذا المارون هذا. غنجي غادي نسواتشي لكم لي غيزي. عندنا كاين عندنا هذا، هانتوما شوفوا البنات لا بريونس ديالو كيفاش داير. ريغاردي شي ولا بيغمونطاسيون. وعندنا هذا لو فار ريغاردي. صراحه 70 درهم une palette comme ça, je la conseille vivement. Je sais pas où j'ai des les dupes ديال les autres palettes Anastasia genre la moderne renaissance ou soft glam ou prisme وداكشي، مي لا كانوا دايرينهم j'aimerais bien les essayer. غادي نمشي نقلب لا كانوا غادي نجربهم وغندير لكم عليهم دي ريفيو حتى هما. Donc voilà, comme vous l'avez remarqué, j'ai trop apprécié de la palette. تقدروا تشريوها عينيكم مغمضين على حسابي. 70 درهم pour une palette comme ça, rien à dire. Donc غادي نخليكم مع لو توتوريال اللي غادي اللي اقترحت عليكم pour cette palette هادي. اول حاجه غنجي غندير une base à paupières نستعمل هادي ديال يو ار كوزميتيكس. نستعملها باش يثبتوا ليا لي فار. عرفتي مع اون باز كيبانوا اكثر احسن. هي الا ما درتوش باز كيبانوا شويه، خصك ديروا تعاود. مي لا درتو باز صافي سي سور vous aurez une pigmentation بحال اللي كتستعملوا اون باليت دو غراند مارك. انا ميم كلكو باليت لا ديرنيير باليت ماشي لا ديرنيير لافون ديرنيير باليت كو جو اشتي ديال تو فايس ديك البيضه لا شوكولات شي حاجه شوكولات بونبون نو ماشي بونبون، المهم ديك اللي كانت بيضه. كنت شريت ديرنييرمون جوج، شريت البيضه وشريت ديك الجولد اللي فيها بزاف ديال لي فاريزي. هذه كانت واعره، ولكن ديك البيضه بيغمونطاسيون ناقصه بزاف. انا جينيرالمون كيعجبني لو تروك اللي ما كاينش في هاد الباليت. كيعجبني يكون شي فار يكون اما بلون يا اما كولور شير. هذا شويه مغلوق، راه واخا كيبان لكم باج ولكن شويه مغلوق باش كنثبت لا باز بوبيير. مي سي با غراف، ما كاينش هنايا، مي سي با غراف. دونك اول فار غادي ناخذ هو البانسو اللي جاي معاه. سي دو تري بون كاليتي. راني كنخدم به، راه دابا علاش ما عنديش هنا حيتاش دغنيامون خدمت به والصباح غسلته وصبنته زعما جلي لافي وخليته ينشف. سي بصح بغيت نوريه لكم مي ما كاينش. مي جاي معاها بانسو دونك فوزافي باش تخدموا عندكم فيها كوتي استامبور وكوتي ابليكاتور بحال هكا. ناخذ هاد تشيرز اللي جاي واحد لا كولور توب هو اللي غادي نخدم به. ريغاردي لا بيغمونطاسيون وغاردي ميم واخا ما ثبتش لا باز كيت استامباو زعما rien à dire. كاين كيلكو فار ديال اوربان ديكي الا ما تثبتش لا باز كيديروا لي ديباتش، كتكون لا باز باقا هكايا فازكا وكيديروا ليا دي باتش. غادي ناخذ هاد اللي جاي بحال برغندي سميتو ماراشينو تشيري. ريغاردي بيغمونطاسيون غنخدم به لو كرو ديالي مزيان. جو بريفير ندير ان توتوريال في هاد لي طون
Mais si vous êtes intéressé par un tutoriel sur les couleurs vertes, قولوا لي في les commentaires, genre à l'acheter pour plus d'inspiration pour l'utiliser. N'hésitez pas à me le dire dans les commentaires. Mais j'ai choisi les couleurs qui jouent زوينين في l'automne-hiver. ils sont صراحة فاسيل في الخدمة ديالهم صراحة بزاف كيتخدموا فاسيل ماسيل. غادي نجيب من بعد واحد البانسو اللي ما بغيتش نستامبي لي بور مزيان لان بغيت نستامبيهم بهاد الجون موطارد اللي عندي هنايا باش ندير واحد لو ديكرادي. غادي ناخد هذا وغادي ناخد هاد بيليني. غادي نحاول استامبيهم في بلاصتو باش ما pour ne pas en mettre partout. Et la même chose en rate. يدي مسخن وجالسه كنمسح بهم يدي مسخن بلا سواتش. بانسو غنجي دابا وغناخد هاد لا كولور هادي غادي ناخدها افيك مي دوا. regardez la pigmentation البنات. واش تقولوا هادي باليت تشرات ب70 درهم فريمون عندي دي فار اللي شريتهم في دي باليت ب 50 اورو دو لا ميم كولور الا ما فزقتيهمش ما يعطيكش اللون بحال هكا. فوالا جو بريفير ريستي مات في لو كوان انترن دونك غندير هاد لو بيج هذا اللي هنايا اللي شويه فونسي وغادي نديرو في لو كوان انترن. فوالا بور لي فار بيير غادي نسالي معكم فيت في لي زيو كوم سا تشوفوني كاع كيفاش درت لو ماكياج. غادي ناخذ ان كريون مارون. انا خديت هذا ديال سيفورا سميتو جيل ايلاينر واتر بروف النمره جوج براون شيسنات. دونك معرفتش كيطلع هذا عندي بشحال هو كيطلع من شحال انا استعمل جوج مرات. كنسى ان عندي اختاريت ندير مارون il est plus soft que le noir pour ce look. غادي ناخد واحد غناخد هاد اسيلا. هذا نورمالمون سي ان جيل سورسيل ولكن بيسكو ما عنديش ايلاينر في المارون je vais l'utiliser. ما نديرش بيه un grand trait, je vais l'utiliser juste le ras de cils. ما نديرش بيه زعما فيرغول قسم نحيد هاد النقيط. هي كان انتونسيفي بيه لو ras de cils ديالي.
Sinon pour les sourcils هذا il est parfait. غادي ناخذ هاد الماسكارا ديال يو ار كوزميتيكس. C'est la première fois نجربها. Donc ça va être avec vous. كطول لي سين ما كتعطيش فوليوم مي كتعطي واحد لا لونغور زوينه. فوالا دونك فوالا غادي ندير جوست ان تو بشيت من هاد ميرسي عندي. اي فوالا سيتي هذا هو المكياج اللي درت بهاد لا باليت. فريمون à recommander هاد لا باليت هادي. سي رار كون جو تروف دي باليت لي رخاصين و ça vaut le coup. هادي صراحه rien à dire, je vous la conseille fortement. قولي لي واش كاينين شي بنات عندهم الراي ديالكم عليها، واش كاينين دي باليت ديال هاد لا مارك تبغيوني نجربهم، حيت فريمون عجبتني و جيمري بيان ديكوفرير دوطخ برودوي من غير لي باليت. حتى الا كنتو جربتو دوطخ برودوي قولي لي في الكومونتير شنو هما لي برودوي اللي جربتو ديال هاد لا مارك، كوم سا نجربوهم حتى انا بوركو با نبارطاجيهم مع البنات اللي ما عارفينهمش. انا غنقول لكم تهلاو فراسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو جايه. بيزو باي باي.